يا مالك عن أمري إني على أعتابك أقف وقل لي خشوع. يا من بسطت الأرض ورفعت السماء دون عمد، أتوسل لك بأن تعفو عني إن خطيت، وأطلب منك الرحمة والمغفرة. أنت الغفور الرحيم، إن سلمت يوما عن ذكراك فلا تحاسبني، فأنا لك من المحسنين. أعترف أني مقصرة، أعترف أني ناكرة، وأنت أرحم الراحمين. اللهم ارحم عبدا وقف ببابك خاشعا وأكون لك من الشاكرين. أنا راضية بحكمك لا تحاسبني، وأنت خير الناصرين. إلهي بهذه الأيام المباركة اشفي جميع المرضى وانصر المظلومين. يا مفرج الهموم فرج همي وهم الآخرين. ربي احفظ بلدي من كل شر وبلاد كل المسلمين. إلهي نفوسنا بين يديك والأمر إليك، إلهي نفوسنا بين يديك والأمر إليك. إن شئت أن تنعم وإن شئت تعذب، وأنت رب العالمين.